مبني من 1 مارس حتى 2 مارس. درنا واحد الاسبوع، درنا الاسبوع الاخضر. هذا اسبوع كامل درنا مرات الجمعيش، درنا هذا الجمعة، درنا مع الاثنين مع الثالث، الاربعاء مع الخامس، والثمانية دابا الثاني، لان درنا معكم فورماسيون، لان كنا غادي تشاركوا في هذه المسابقة في الصيف. ارتيكل فوتو 5 سيكسيون، ارتيكل 5 فوتو و 6 فيديو. هاد العشر اللي فات هي منظمة من اس في تي، هي جمعية المدرسين لعلوم الحياة والأرض. وهذا الأسبوع الآخر اللي درنا حنايا هو شارك مع الجمعية من واحد سي بي ام او، المنظمة تابعة واحد الفيدرالية دولية منظمة هادشي هنا. اليوم الجمعة نديرو واحد لا فورماسيون على قبل الكونكور تاع الجور غوبورتور. غيكون لا فورماسيون، نديرو فورماسيون على السيكسيون ارتيكل اللي هاد الموضوع هاد العام غيكون على البيوديفرسيتي مارين و بري اون جينيرال، ثم يخصو لا سيرفاش. ودابا نبداو اولا بالروبورتاج اكري. اول شرط كيكون في الارتيكل هو لابورطونس تاع السوجي. يعني في هذا الارتيكل ضروري تبين الاهميه تاع الموضوع. مثلا دابا في هاد المقالات كتكتبوا تبينوا الاهميه تاع الموسيقى تاع لا سورفاج، ولينا كنصيدوا بزاف تاع لي بواسون كثار، ولينا كنستغلوا الثروه تاع البحر بزاف، وكاين شي حوايج اللي كيسموا دي ريزيرفوار ولاو كيقلوا. ثاني واحد كاين الدوكيمون لا ميثودولوجي ابروفي، يعني خصك تبع لا برودكسيون ديفلوبمون ولا برودكسيون. وفي لي دوكيمون ما كتعداش على ولا داك، وكديتالي بغيتي دي ليزيماج و دي غرافيك. ثالثا لا بريزونطاسيون، يكون داكشي منظم، دير لا ميزون باس كولور داكشي منظم يكون زوين. رابعا ما ريسبكتي لي ريغ تاع الروبورتاج، يعني دير مقالة دير ضروري احسن ديرو تاع انترفيو. مع شي واحد نيت في الموضوع يعطيك دي بيرسون، يقدر يعطيك معلومات اكثر. كيلكو اكزومبل تاع الخير تاع لو روبورتاج. اولا ما خصنيش هاد الروبورتاج يتعدى 1000 كلمه. اختاروا ديتيرميني لي زوبجيكتيف ديفلوبمون ديورابل، نوريكم من بعد. Ne pas mettre que plus de 3% تاع الدياغرام الفوتو بحال شكل الدياغرام اللي بحال لا بريز دو بواسون، بحال اللي تاع لو دياغرام. الارتيكل خصك تعدى 3 تاع لي فوطو ولا الدياغرام، اما دير 2 فوطو ولا ان دياغرام الى اخره، تعدى 3. وهذاك لو سوجي با ايت كونفونون غادي تيسي دو لاني، هذا ضروري يكون. هادو هما لي زوبجيكتيف تاع ديفلوبمون ديورابل. كتبقاو في جوجل كتابي اوبجيكتيف ديفلوبمون ديورابل، هذا ضروري خصك تعمرو في البطاقة المشاركة. كاين اولا با دو بوفرتي، ثانيا فان زيرو، ثالثا بون سونتي بيان ات، réhabilitation de qualité, égalité entre les sexes, eau propre et assainissement, سابعا l'énergie propre, ثانيا le travail décent et croissance économique. 9 عندنا l'industrie innovation infrastructure، 10 كيعطيك inégalité réduite الى اخره. وفي 17 كاين le partenariat pour la réalisation des objectifs. هذا ضروري تزيدو في البطاقة المشاركة. ثانيا روبورتاج الفوتو. هذا فوتوغرافي لي كريتير تاع التصويره، عندك ريسبكتي لا تاي دو ليماج،
مؤسسة هدف 18 و 13 سنتيمتر longueur و largeur. تاني ليماج كوريسبون على ليجون، يعني العنوان تاع الصورة خص ضروري يعبر على الصورة. avec l'importance des idées présentées، يعني هاديك الصورة ضروري خص تعبر، خص توجه هذاك اللي كيشوف داك الصورة لواحد الموضوع. رابع لا كاليتي دو لا فوتو، يعني سي لا كاليتي ملي نضبط إلى آخره. Comment prendre une photo pour le concours. على ثانيا ضروري خصك تلعب على luminosité. Si il est fort sur un objet précis, donc on met en valeur cet objet. Parce كيكون مثلا صورنا مثلا نبتة أو شي حاجة عطينا لها بزاف luminosité وما تبقى مظلم، فكتعطي ديك الحاجة اللي فيها luminosité بزاف beaucoup de valeur. Et s'il est faible, donc il exprime l'obscurité. يعني ضروري ما تبقى ديك الحاجة اللي مظلمة اللي عندها لا فالور قل وكتكون مضرة. مثلا لا فوتو اللي بحنا فيها حاجة لو نيفو ريجيونال في ليديسيون 2017 2018. La plante d'ortie éclairée pour la mettre en valeur pour ses avantages. ثانيا l'entourage est simple pour dévaloriser le monde et exprimer ses inconvénients. Ce qui valorise la plante qui est toujours verte et lumineuse, même si son entourage est obscur. يعني اصلا كان لو تيم تاع لاني تاع 2017 كان كيهضر على الاثر المبيدات على صحه الانسان والبيئه. هنايا بينا لورتي عطينا بزاف تاع بزاف تاع بزاف تاع اللومينوزيتي باش نبينو الاهميه تاعو. والله مضلل. جو بونس انا حمزه غادي يساعدكم اكثر على لا فوتو لانه هو اللي دارها. كيف ما قال فرنسا، كيف ما شفتو البلانت اللي سميتها الحرية عطيناها واحد القيمة اللي خلينا هذاك الشيء اللي كيبان لكم دابا كحل، زعما داك المبيدات الحشرية وداك الشيء اللي كيأذي ديما بالبيئة، وعطينا واحد القيمة ليها بأنها هي اللي بقات في وسط هذاك العالم اللي مظلم بحال هكاك، وهي اللي غادي تعاود تحيي لنا هذاك الشيء الاخر اللي مات بسبب مبيدات الحشريه. ثانيا كي لونغ دو في كي لونغ دو في كي لونغ دو في فاس بلونجي كونتر بلونجي كونتر بلونجي. ملي كناخدو اون فوتو ديال ان اوبجي افيك اون اونغل دو في كونتر بلونجي كنعطيوه لا فالور. كيما كتشوفو راه مثلا لي زارب الناس بناهم من التحت كيبانو كبار باش نعطيوهم القيمة كتر. سير ا ميتر اون فالور لي زارب في لا ناتور. اي لونغل دو في بلونجي كان اون يوتيليز بور ديفالوريزي كيلكو شوز كوم لي زيزين باسكو حيت كيأثرو سلبا على البيئة. وكذلك الصور الفوتوغرافية خاص تقول فيها لي أهداف التنمية المستدامة. مثلا هنا الصورة خدينا كنا شاركنا بها في ليديسيون 2019-2020. خدينا الصناعة والابتكار والهياكل الأساسية ومجتمع ومجتمعات محلية مستدامة والعمل المناخي. باسكو في هاد الصورة خدينا البلاستيك اللي كنديرو ليه ريسيكلاج باش يعطينا باش يعطينا باش يعطينا باش يعطينا هاد القفاف الجداد ويكونوا كيكونوا احسن من هادوك القدام، وداكشي علاش كيحافظ على المناخ. La troisième section il y a le reportage vidéo. Telle vidéo qui connaît critères respecter la durée limitée يعني الفيديو ما يمشيش يتعدى 3 دقائق. L'importance des idées présentées يعني الكومنتار اللي كيتبع الفيديو خص يتباعد اولا الصورة والموضوع. ثاني خص لا مورال يعني خص
سيعطي واحد الرسالة. كانت واحد الرسالة كاتريامون ديال لا كاليتي دو سون اي دي ليماج. خص لا كاليتي تكون في اتش دي و لو سون تا واخا يكون مزيان. كاع لي كريتا اللي بيني لكم لا سيكسيون فوتوغراف لا فيديو لا في لارتيكل الا ما كنت هادو اللي كيلعبوا عليا لا جبنا باش يقصيو. يعني الا ما تبعتيش بواحد من هاد لي كريتا فراك تمشي. بون كوراج.